السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم عن الانتخابات الرئاسية الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن المواجهة بين الحزبين الديمقراطي بقيادة المرشحة للرئاسة الأمريكية هاريس والمرشح الجمهوري ترامب. نؤكد المنافسة والصراع عن رئاسة البيت الأبيض، والمنافس الجمهوري ترامب يصارع من أجل أن يربح مقاليد الرئاسة الأمريكية، والتقدم الحالي يتبين على حسب استطلاع للرأي سواء داخل الولايات المتحدة وخارج الولايات المتحدة. بالطبع هنا نؤكد عبر مواقع التواصل الاجتماعي وعبر وسائل الإعلام العالمية. بالطبع وسائل الإعلام الداخلية بالولايات المتحدة الأمريكية وصناع الرأي السياسي الأمريكي تؤكد هنا، ونؤكد هنا على المحللين السياسيين يؤكدوا بأنه يتبين بأن هاريس متقدمة ولا زالت تتقدم على منافسها يعني ترامب. وبالطبع أغلبية الولايات الأمريكية تشهد بهذا بأن التقدم لا زال وهو مستمر على المنافس الجمهوري ترامب طبعا من طرف هاريس. ونؤكد بأنه هناك بعض العرب المسلمين لا يريدون فوز هاريس بحكم رؤيتها ودورها في الشأن السياسي الخارجي الذي تشتركه مع الرئيس جو بايدن. بالطبع بايدن ولايته للحكم لم تنتهي بعد واقتربت من نهايتها. ونؤكد هنا بأن هناك عرب مهاجرون مقيمون بولاية إلينوي، ونؤكد على الذين هم لديهم جنسية فلسطينية، وآراؤهم تختلف عن بعض العرب المهاجرين من جنسيات مختلفة، بحكم أن رأيهم يصب حول دور نائبة الرئيس بايدن هاريس المترشحة للرئاسة الأمريكية، بأنها تشجع على ما تقوم به إسرائيل ضد الشعب الفلسطيني. وبالطبع يحق لهم حرية الرأي والتصويت على المرشح للرئاسة المناسب للولايات المتحدة الأمريكية، هذا يحق لهم. وقانون الهجرة والحق الأمريكي يخول لهم هذا على أيها رئيس يريدون. ونؤكد كذلك بأنه هناك ولايات أخرى كذلك بها نسبة من المهاجرين العرب بولايات مختلفة لا يريدون التصويت لصالح هاريس، وهؤلاء كذلك يحق لهم التصويت للمرشح للرئاسة المناسب لهم. ولكن يجب أن يعرف المهاجرين بأن كامالا هاريس حاليا هي نائبة للرئيس جو بايدن، وهي مستشارة له في تفاصيل السياسة الداخلية والخارجية. ونؤكد بأن كامل الصلاحية لتنفيذ القرارات تعود دوما للرئيس الحالي جو بايدن. ونؤكد على كل ما اتضح من تدخل في الشأن الفلسطيني الإسرائيلي. وبالطبع هاريس لا يمكنها أن تغير شيئا في مسار التطبيق والتنفيذ للسياسة المحكمة من طرف الرئيس بايدن، لأنها مغلوبة على أمرها، والرئيس له كامل الصلاحية في تطبيق رأيه ورؤيته وعمله على أرض الواقع. وبالطبع هي تعتبر مسيرة على جميع الأصعدة. ونؤكد هنا على التدخل الحالي في الشأن الخارجي المتضارب بين الفصيلين الفلسطيني والإسرائيلي. وبالطبع هاريس ترفض قتل يعني الشعب الفلسطيني، وترفض جميع أشكال العنف والحرب الجارية في الأراضي الفلسطينية. ونؤكد بأن رؤية
كامالا هاريس الحالية وخطابها أمام الشعب الأمريكي يتجلى في أنه الشأن الخارجي السياسي بين الفلسطينيين والإسرائيليين يجب أن يحل حلا وسطا بدون ضرر سواء للفلسطينيين والإسرائيليين. بالطبع الغالبية منكم يريدون هذا بدون إراقة الدماء وبدون أننا نرى تقتيل الناس بطرق بشعة، وهذا هو رأي هاريس الحالي. لا تريد التقتيل ولا تريد العنف إلى غير ذلك من الأشياء التي لا يحبها أي إنسان فوق هذه الكرة الأرضية، لأننا لا نريد للشعب الفلسطيني أن يظل هذا التقتيل وإراقة الدماء إلى غير ذلك. نعم، نريد السلام للكل. وبالطبع لازم أن يعرف المهاجرين العرب جميعهم والفلسطينيين خاصة بأنه السياسة الخارجية الأمريكية تشترك فيها آراء واستشارات متعددة من جميع فصائل الحكم بالولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع هناك مجلس شيوخ أمريكي، كونغرس، إلى غير ذلك من فصائل الحكم بأمريكا. نعم، هناك الحزبين الديمقراطي والجمهوري معا هما يمثلان الشعب الأمريكي، ولكن عندما يحكم حزب باسمه فرضا الديمقراطي فوجهة هذا الحزب تظل سارية المفعول على كل ما سبق تنفيذه في العهدة السابقة. ونؤكد هنا على تنفيذ القرارات السياسية الخارجية، ولكن يمكن التدخل الفاصل والحاسم لقرارات جديدة أن تطبق على أرض الواقع. ممكن أنها في حالة مثلا تم فوز الحزب الديمقراطي من جديد بقيادة المرشحة للرئاسة الأمريكية هاريس، والتي تنتسب للحزب الديمقراطي، لعهدة جديدة، فهنا نؤكد لا يمكننا أن نحكم على شخص، وهنا بالطبع أقصد هاريس، وهذا لا زال لم يتقلد الحكم. أي أن هاريس رغم أنه مثلا هناك إخوة وأخوات مهاجرين فلسطينيين بالولايات المتحدة، بالطبع هؤلاء يحق لهم التصويت على من يشاء من الرئيس المناسب لهم، وبالطبع هم ينظرون ويحق لهم يعني الحق في الرئيس المناسب لهم، لأنهم لا يروا أن هاريس تستحق حكم الولايات المتحدة الأمريكية بحكم أنها لديها رؤية سلبية غير متوافقة مع مصالح الشعب الفلسطيني. هنا نؤكد لكل من هو مهاجر ينتسب إلى الشعب الفلسطيني، هنا نؤكد بأن هاريس ممكن أنها تحكم الولايات المتحدة الأمريكية، رغم أن هناك مهاجرون يحسبون على الشعب الفلسطيني، بالطبع لديهم رأيهم الخاص، ولكن هناك مهاجرون عرب بالطبع هم متوافقون مع المرشحة للرئاسة الأمريكية هاريس. إذن نحن بالطبع نوضح لكم مسار تقدم هاريس لحد الآن، ليس هناك من عرقلة إلى غير ذلك، وممكن أنها تحكم الولايات المتحدة الأمريكية. نحن نحترم بالطبع كل من هو مهاجر بالديار الأمريكية وهو ينتسب للشعب الفلسطيني. يحق لكم اختيار الرئيس المتوافق معكم. ونؤكد كذلك لكي تتضح لكم الصورة أكثر وأكثر بأن هناك ضغط على الحزب الديمقراطي من جانب الحزب الجمهوري فيما يتعلق بالسياسة الخارجية. فاعلموا بأنه الحزب الجمهوري بنيابة أو بقيادة الرئيس السابق ترامب كانت بالطبع لديه رؤية وقرارات تنفيذية لم تخدم الشعب الفلسطيني سابقا. إذن هنا نؤكد بأنه الولايات المتحدة سياستها معروفة خارجيا، وبالطبع ترامب يراوغ ويضغط على هاريس بأشكال من المراوغات التي تدخل في الصلب السياسي الخارجي لأجل الإطاحة بترشحها للرئاسة
الأمريكية. ووجهة نظر الرئيس السابق للولايات المتحدة الأمريكية ترامب بأنه الحزب الديمقراطي فاشل، وممكن أنه يؤدي بالشعب الأمريكي إلى أداء ضريبة الخسران السياسي الداخلي والخارجي بكل الأشكال. وبالطبع هنا يؤكد على سمعة الولايات المتحدة الأمريكية على كل الأصعدة، سواء سياسات داخلية وخارجية. وبالطبع ترامب رأيه هو أنه في حالة فاز الحزب الديمقراطي من جديد بقيادة المرشحة للرئاسة الأمريكية من جديد هاريس، ممكن أنه الولايات المتحدة سوف تسقط في الهاوية، سوف يسقط اقتصاد الولايات المتحدة، سوف يخسر الشعب الأمريكي أشياء مهمة يتمتع بها بالطبع، سواء يعني الشعب الأمريكي والمهاجرين. إذن هذا هو رأي الرئيس السابق ترامب المرشح للرئاسة الأمريكية عن الحزب الجمهوري. وكذلك بالنسبة لمنافسته لهاريس المنتسبة للحزب الديمقراطي، هي دائما تظل يعني منافسة تتصارع مع ترامب. ورغم هذا فالمرشحة للرئاسة مستقبلا هاريس تسير في مسار منتظم غير مبالية، والتقدم هو في صالحها لحد الآن بدون النظر إلى الوراء، أي أن هاريس لا تنظر إلى الوراء ولا تلتفت لمراوغات وكلام ترامب عنها. ونؤكد بأنه هناك عرب مهاجرون من جنسيات مختلفة يريدون الحكم من جديد كعهدة جديدة ديمقراطي، ونؤكد بأنهم لا يريدون أن يصوتوا لصالح الحكم الجمهوري بقيادة ترامب الرئيس السابق للولايات المتحدة. وهذا كله يجري لصالح هاريس لحد الآن. ونؤكد بأن التقدم هو واضح ومتبين لصالح المرشحة للرئاسة الأمريكية الديمقراطية كامالا هاريس على كل الأصعدة. واستطلاع الرأي المستقبلي يرشح عن بعد هاريس لحكم الولايات المتحدة الأمريكية كعهدة جيدة. وأؤكد لكم بأن هناك مناظرة مهمة سوف تبين لكم الوجه الحقيقي لترامب الحزب الجمهوري، وكذلك سوف يتضح لكم الوجه الحقيقي لكامالا هاريس من الحزب الديمقراطي. وهذه المناظرة سوف تجري في 10 من شهر 9 المقبل أي سبتمبر، وسوف أوضح لكم نقاطها المهمة ورأيي الخاص واستطلاع الرأي العام على كل الأصعدة. بالطبع هذا سوف أوضحه لكم عبر القناة، لأنه هذه المناظرة هي السبيل بين المواجهة التي سوف تطرأ بين هاريس وترامب. بالطبع لأن هناك مناظرة سبقت بين بايدن وترامب سابقا، أما المناظرة الجديدة سوف تسلط الضوء على الوجهين للمرشحين للرئاسة الأمريكية بين هاريس وترامب. وأؤكد كذلك بأنه النتائج الحاسمة لا زالت بعد أشهر محسوبة مستقبلا. سوف يظهر لكم من هو المستحق للرئاسة الأمريكية مستقبلا، هل هو الحزب الجمهوري بقيادة ترامب أم الحزب الديمقراطي بقيادة هاريس. بالطبع صناديق الاقتراع بالولايات ال50 هي التي سوف تبين لنا هذا. بعد شهرين وأيام قليلة سوف يحسم الأمر والصراع والمنافسة عن من سوف يحكم الولايات المتحدة الأمريكية. وأعدكم بأنني سوف أتابع معكم هذا الصراع الرئاسي عبر القناة حلقة بحلقة لكي يتبين لكم مصير الهجرة والمهاجرين مستقبلا في ظل الحكم الجديد الذي سوف يتولى قيادة البيت الأبيض. هل هو حكم ديمقراطي أم هو حكم جمهوري؟ وأتمنى أن تكونوا في الموعد، ويهمنا كل اقتراح
ورأي يخص رأيكم فيما يتعلق بالمرشحة هاريس والمرشح ترامب. ماذا تفضلون، ومن هو الرئيس أو الرئيسة المستحقون للرئاسة الأمريكية كعهدة إن شاء الله جديدة تحكم الولايات المتحدة؟ وبالطبع رأيكم وتصويتكم عن المرشح للرئاسة الأمريكية للبيت الأبيض يهمنا، وبالطبع سوف نشارك التعليق المطروحة من طرفكم عبر القناة، ورأيكم يهمنا وسوف نشاركه مع الإخوة والأخوات المتابعون للقناة، سواء المهاجرون المقيمون بالولايات المتحدة، ونؤكد سواء كانوا يعني قدماء أو مهاجرون جدد، وكذلك الذين لديهم اهتمام مستقبلا بالهجرة إلى الولايات المتحدة، وكذلك الذين لديهم اهتمام بالشأن السياسي الأمريكي. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي قمت بوضعها لكم في برنامج اليوم واضحة، وفي حالة أنه لديكم آراء فمرحبا بكم جميعا بالقناة. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.